يا ديدو استنى. الو. ايوه يا يوسف. لا انا في البيت. في ايه؟ يعني ايه قافله عليها؟ ايوه مش عايزه تفتح ليه يعني؟ طيب انا هكلمها، لو ما ردتش هروح لها بنفسي. طب اقفل انت دلوقتي وانا اول ما اوصل عندهم هكلمك. باي. تعالى يا ديدو. الو. ايوه يا يوسف، بكلم حلا ما بتردش عليا. طيب انا هفوت عليها في الاستوديو، خدها ونطلع على البيت على طول. اوكي يلا باي. لو سمحت. ايوه الاستاذه حلا عبد الجليل فين؟ في البلاتو جوه، يعني فين؟ اخر ممر ده شمال. طب شكرا. حضرتك مستعد؟ تمام. وبعد ما اتفرجنا على التقرير دلوقتي معانا اخر سؤال اللي هيبين لنا مدى جراءة ضيفنا النهارده. لو سمحت انا عايزه الاستاذه حضرتك حلا. مستعد؟ يا فندم مش هينفع. معلش قولها في البتاع اللي هي حطاه ده. لا مش هينفع. السؤال لا دلوقتي احنا بنصور موضوع على مهم الهوا. جدا. يا يا فندم، حلا. يا فندم الصوت. في صوت يا جماعه، ايه اللي بيحصل في البلاتو ده؟ بعد اذن حضرتك. تعالي عايزاكي في موضوع مهم. واتش إت.